حصلتي يا ولد الحرام، باغي تشفر مرت عمك. وانت غا باغي نصرف لها ال devise تقريب الادارة من المواطنين في اطار عملية مرحبا. ترحب بك غبيله، اش باغي دير بالفلوس؟ من الاخر باغي نضرب البوفه. ياك باغي تبلا بالشياطه ديال الكوكايين؟ ما باغيش نتبلا، باغي غنزيدها في ال CV ديال المخدرات وبس. ها عندي في ال CV الحشيش، الكاله، البوله الحمراء، فليطوكسا، شكيليطو، الشيفونه، ولاني ما عنديش البوفه. تبغي ال CV ديالي يكون ناقص؟ هذا مستوى. فينك يا عبد الوافي، فينك؟ طل عليا يا عبد الوافي، طل. شكون هاد الصاد بزنا جديد؟ عبد الوافي لفتيت وزير الداخلية. وزير الداخلية؟ لا يحالها شي حاجة الحاجة. واسي وزير الداخلية، ملي البوفه دخلت البلاد انت كنتي خارجو؟ ها؟ وجاوب المجتهد. واسي لفتيت، الشباب المغربي راه تفتت بسبب المخدر ديال البوفه، وانتم جهتكم تابعين موالي الكرارس ديال الخضرة وموالين كاوكاو، مخلين على موالي الكوك وتابعين موالين كاوكاو. وفهمت سطا. السبع الا حقر غا على المعزه راه ما بقاش السبع، راه ولا حمار. حاشايا، هادي راه ماشي ديالك عبد الوافي. الحجرات ديال البوفه تيسطيو، وحنا ولله الحمد السبيطارات ديال الامراض العقلية غا موجودين. اولي حي السبيطارات فين يولدوا العيالات ديال المغرب كامل وما كاينينش، مبقى لك غا السبيطاره ديال المسطين. كنت معول نولي cardiologue ديال العينين، الساعة دابا غنولي غا زومبي. ذنوبي عليكم. واسي الفتيت البوفاوي الا ما لقاش باش يشري حجيرات تيولي شفار، وحنا هذاك الشيء اللي عندنا ديال الشفاره فايت الاحتياجات الوطنية. الحاجة الوحيدة اللي عندنا فيها فائض هي الشفاره بنوعيها، الشفاره الصغار والشفاره الكبار. واسي الفتيت البوفاويين غيعمروا الحباسات وغضطروا تزيدوا في الحباسات، والبلاد اللي تتحلوا فيها الحباسات ويسدوا المعامل راه ما بقاتش بلاد، راه ولات طيط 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 طيط. الحاجة ولات الياس المالكي. واسي الفتيت ما بغيتهاش لك، ولاني غتخايل معايا بنتك ولات بوفاويه وما لقاش 1000 ولا 2000 ولا 3000 درهم باش تشري حجيرات، اش غدير؟ غدير ما تيديروا الدريات البوفاويات، غتبيع اللي قدامها واللي وراها باش تشري حجيرات. نعاودها لك غير بشوية باش تفهمها، غتبيع اللي قدامها واللي وراها باش تشري حجيره، فهمتي؟ وانتي خليني نقولها لي بالطريقة ديال الرفيق بوبكر وسالينا. عبد الوافي وخليك وافي. وحسن.